سياسان خالقا سي جيسي صلاة مسجد خي جيسي ايغا سي دلغاتي دلغدو نغيان فاميلي تيتيو جيرات سادي دم يافر كون كناف تمسا خونيس كناف تمسا كون كان غرتي ما تويتن جا كون كان ما كان غوتن جا نمنما مسلمة خسل في تكوجي صلاتو والجب أبغاني هذا التنيمي أبغاني هذا التنيمي تازيا ولا تندفنا ماري ماري قولنا دبينا ماس جرس ديمو ديم ماس تازيا ولا تندفنا هاي شو ديما مسجد اللي ولا ريوف ديما جتشو قومي قرتي لا لا دوسال في تكخيزة رابط لأجل السياسة سبب سياساتي أبري أبلو قبان دابنو إني سمارة بارتي مارة ده دعرا بارتي من تيجي شو خيسة جرا هذا غاية الجهل بكرو ولا لما الرمايي قومي بروتا دين كم نه تبروتا دنيا كم نه أكستاد لا لا تصل في تكوّج سلادا إنما المؤمنون إخوة يا ربين ورسياسة مخلوقا لين إنما السياسيون إخوة كذا شوار ورّي والدي قرو ورّي قرتي بارتي تكوّجون دي قرو والجالة وليف دولا والقبا قباتا ويا مو خون كيسا وطالي ورادي سنتاني وبارتي تيسن كده نيجي خنا باتو خنا منتكيشو يعني قرتي ولا رفسا إذن دوبا قرتي أمة مسلمة كقرتي دين تكوّجي قب سلام ما قرتي سببا سياسات إنما مسلمات كجبو سببا سياسات إنما مسلمات كعرفسو is the worst disease والله